السلام عليكم هاي كاع، j'espère كنتكونوا بخير وانتم تشوفوا في ma vidéo. Enfin حطيت لكم vidéo، enfin عاود بنت، enfin عاود وليت لليوتيوب اللي خليته pendant هكا واحد قريب اكثر من سمانه. كنت 3 ايام les commandes اللي كانوا عندي، تعرفوا يناير و les vacances هادوما وكامل، كنت 3 شوية وغبت عليكم. سمحوا لي، mais ان شاء الله j'espère bien à chaque fois نجي نقول لكم بلي خلاص هاد الخطرة راح نجي، من بعد نعاود نغيب. Bon، بالنسبة للعرايس، la vidéo تاع اليوم راح تكون ليكم، ماشي غير العرايس. Bon، même si وحده ما راهيش كاع مزوجه، حاجة اللي تقولوا لي دايما في les commentaires: واش نقدر نخبي en tant que مازالني ماشي مزوجه؟ نقول لك روحي خبي ذهب، اذا ما لقيتيش تلقايه على عقوبتك. نهار تتزوجي déjà تنحى ثقل كبير كما نقولوا. Sinon اللي ما عندهاش وراهي رايحة تتزوج، عليك وعلى ال plaqueur، ما يبان والو قدام الاخر. شوفي انا عندي الحاجة nécessaire، علاش انا نخبي الذهب؟ ما نلبسوش خطره في الخطره، خطره في العرس والاخر، ونخليه على صحتي ونخليه على يتم الحوايج اللي راني حابة نشريهم اللي يفيدوا لي في صحتي. Par exemple ما نروح نشري ذهب ونخبيه باش نلبسو في العراس، نروح نشري aspirateur، نروح نشري micro-ondes، نروح نشري air fryer. اذا كان راجلك قليل جو حالته رقيقه كما نقولوا. شفتوا؟ Bon، انا واش راح نوري لكم واش ديت، ماشي معناتها بالك يجيك قليل ولا يجيك كثر. Donc نتيا والاخر ديت اربع خواتم مع الخاتم تاع الزواج وحده. هما جابوا لي واحد، جابوا لي زوج تاع زواج وجاب لي واحد نهار الشوفه، وانا شريت ثلاثه. زدت ديت les boucles وديت وحدين تاع tous les jours، نسيتهم، كنت لبستهم ارقاق تاع simple، وديت وحدين تاع هكا تاع مناسبات هادو. Bon، بما اني راني نخدم les accessoires، donc ديت عفايس تاع اللي خدمتهم كيما هذا تاع اللولو، donc نديه نلبسو هكا ب des robes وكامل مع هاد الخيط الروح اللي راه tendance هاد العام beaucoup plus والعام اللي فات. و ديت هذا تاع لويزات، هكا لبسيه ب les robes هكا يكونوا هكا تاع معمرين وكامل. تلبسوهم بالذهب وتلبسوهم même بالكراكو. انا لبستو بالكراكو، بالشاوي تلبسوه تما، ماشي ب les robes، تلبس بكل حاجة ب les boucles تاوعو. وال bracelet باش شفيتش كاع وين حطيتو. L'essentiel كيما هنا par exemple، شوفوا راح نوري لكم وانتم قولوا لي شكون فيهم الذهب وشكون فيهم ال plaqué or. نشوف الوحدة اللي شاطرة اللي تفرق بيناتهم، هاد الخمسة وهذيك الدويره. Bon، بالنسبة لهادي دوك، هادي السلسلة هادي عزيزه عليا بزاف، شراتها لي ماما كي ربحت ال BEM. Donc لحد الان مازالها déjà راهي قديمه، تبان بلي قديمة مكرفزه شوية تالمو ça fait longtemps، سنين وسنين راهي معايا، اكثر من 12 سنة هكاك ولا. Donc ملي جبت ال BEM ديتها معايا. وعندي هاد الخمسه، كانت عندها خمسات صغار بعد نحيتهم لها. وهاي ليك هادي تاني اللي جاية هكا من ديك، ما نحبش نلبس هادي، نحب نلبس غير هادية تجي مدورة هكا. En plus ثاني شي تاع جات باش modifier ها، بعد راح تشوفوا واش راح ندير بها، باش ندير عفسه moderne بها بهذيك المدوره. Bon، هاني قلت لكم، يعني على كل حال قلت لكم بلي شكون فيهم ذهب وشكون فيهم ماشي ذهب، mais راني حابة نعرف est-ce que الخمسة ولا الدويره اللي تاع ذهب وزوج مسايس. Donc باش تعرفوا كاينه gourmette، والله غير راحت لي، انا نحوس نقلبت عليها كاع الدار ما على باليش، ما لقيتهاش. Donc نهار نقابلك تشوفوها في يدي. وديت هادوما اللي لبستهم بال caftan. درت caftan chargé، donc درت له غير les boucles parce que هو كان مغلوق على الرقبه. وهادو اللي لبستهم ب la robe blanche. وكان عندي quelques accessoires كيما هذا، كان عندي معاه la parure كامل. ديتها، قلت لكم انا اللي راني نخدم les accessoires، donc automatiquement يكونوا عندي شوية les accessoires، malgré والله ما عندي كلش. كيما هاد الايامات كنت نخدم تاع kabyle، ومن بعد j'ai remarqué بلي ما عنديش كاع les bijoux kabyles اللي راني نخدم فيهم، et pourtant les bijoux kabyles اللي راني spécialité تاعي kabyle، donc vraiment نخدمهم تحفه. اذا ماشي راني نشكر في روحي ولا، دوك نحط لكم la page تاعي وروحوا دخلوا ليها باش تشوفوا بلي صح c'est vrai راني نخدم، وقولوا لي انتم ثاني مدوا لي رايكم. هاوليك واش ديت kabyle. ديت هذه شريتها نشفى لك اليوم 3 ملايين complet، بصح عندي حساسية من الفضة. والمسايس c'est tout. L'essentiel راح نفوتو مباشرة حاجة حلوة اللي طيبتها ليناير. Donc طيبت roulé هكا، وهاد la recette bon نجحت وما نجحتش، et pourtant ما باليش علاش. Donc l'essentiel حتى تفهموا من بعد. درت la ganache في الاول كان باش نحطها تبرد لي، حطيت شوفوا la ganache la base تاعها c'est نفس كمية تاع الشوكولا، نفسها كريمة سائله، زدت عليها نص الكمية زبدة margarine، la margarine ولا زبدة واش حبيتو، تزيدوها نص كمية. Par exemple درت 200 غرام شوكولا، 200 غرام la crème fraîche، ديري 100 غرام زبده. نخلطهم حتى تكون لي هاد الخليط يبدا يتقال. لازم يكون lisse بزاف، انا la crème هادي ما تعجبنيش بزاف، mais هذا genre هذا واش لقيت، sinon au plat هذيك هي المليحه كامل au plat. نديرو هكا papier يكون contact معاها، genre يكون لاصق باش ما تكونليش هذيك الطبقة اللي تكون يابسة. نحطها في الفريجيدير ولا congélateur، انا كنت مزروبه donc حطيتها في ال congélateur، هي de préférence تحطوها في الفريجيدير وتبات. و la génoise la base هذه هي اللي نديرها، jamais نبدلها، mais هاد الخطرة من بعد تشوفوا كيفاه. عندي 5 حبات بيض، عندي شوية تاع la vanille، قرصة صغيرة تاع الخميره مع قرصة صغيرة تاع الملح، عندي 50 غرام سكر، 90 غرام بين فرينه وكاكاو، و50 غرام ثاني تاع الزيت. هذه هي la base تاع la génoise. هذه واش تحتاج la génoise برك. الزيت من داك انا نحيه كاع، من داك نحط، donc à chaque fois كيفاه نبدا نحط. Bien sûr البيض تاعي راح يكون بدرجة حرارة الغرفه، ما يكونش بزاف بارد. نديروا له قرصة تاع ملح ونبداو نطلعوا فيه بشوية تاع السكر بشوية بشويه. هذه هي la base تاع la génoise كامل، اي جينواز معليش زعما المقادير ما تجيبوهاش قد قد. هذا لازم يكون يتكون لك هذا المنقار، قلت لكم déjà باش تحبسي الخلطه، ما لازمش تكثري اكثر من هكذا parce que راح يطيح، ما لازمش تنقصي. ف un autre يتما plat الاخر هذاك، هذا واش يقولوا له، l'essentiel عفسه واحدة اخرى تحطوا فيها le jaune صفار تاع البيض، تبداو ثاني تخلطوا فيه وتطلعوا récipient. Voilà هذا وين تفكرتوا، تحطوا بالزيت ثاني بشوية بشوية وتطلعوا فيه برك. هاد المرحلة نحبس le batteur، نبدا نزيد في الفرينة والخميره والكاكاو. الكاكاو تاعي النوعية تاعو كانت شوية شوية، donc كان محبب ما حبش كاع يدوبلي. Sinon انا موالفه la génoise نخلط، هاد الخطرة مع باش زعما باش parce que درت le plat كبير، sinon هي début كامل ما تواسوش زعما الصفر مع البياض، عادي تخرج لك هايلة. موالفه ندير الصفر مع البياض ومع بعض، يتما نخلطهم مع بعض، ومن بعد نبدا ندير les ingrédients كامل، يطلع حتى يطلع يولي اصفر، الصفر هذاك رايح البيوضيه. ومن بعد تبداو تزيدوا شوية في السكر وتبداو تزيدوا شوية فرينه، زيت plutôt، مع شوية خميره مع الكاكاو. L'essentiel المجموع تاعهم راح يكون 90 غرام. نبدا نخلط حتى يتكون لي هكا، معناتها الحبيبات هذوك كامل. من الطريقة تاع الخلط ثاني لازم تكون من الفوق للتحت. ندهن الصينية، ما نتكيش على ال papier، هكذاك دهنتو هكذاك تلصقت لي شوية. نهبط كاع الخليط كما راكم تشوفوا، ما حبش كاع يذوب لي هذاك الكاكاو، خفت اني طيح لي هاد la génoise، وانا كنت دايرة في بالي ندير يتما في الصينية تكون كبيرة. هنايا الصينية وجدت، واش راح ندير؟ ضربتها شوية، من بعد راح نحطها في فرن مسخن من قبل نص ساعة على درجه 180، على درجه حرارة 180. نخليها هكاك، ما نخلوهاش طوب بزاف. عسيها بالموس ولا cure-dent ولا عبسة هكا، حطيها لداخل، لو فات يخرج لك ناشف معناتها طابت. وانا الغلطة اللي درتها نسيتها وخليتها طابت فوق القياس، وتاع الكاكاو معروفة بلي تنشف تمت، فهمتوا؟ وكي تنحوها انا راح نديرها بهذا الشكل، sinon ديروها roulé عادي، انا حبيت نديرها بهذا الشكل forme une tarte. واش درت باش ما نديرش طبقات كامل؟ هاي ليك la ganache تاعي وجدت، خرجتها من الفريجيدير، شوف كيفاش راهي متماسكة وكامل. Mais هكاك قلت لكم la crème ما كانتش vraiment هايلة. درت sirop تاع قهوة وما برك، ما درت له لا سكر لا والو باش ما تجينيش حلوة. بديت نشرب، شوفوا لو كان جات طيبة قيس قيس راح تتشرب لي القهوة. La génoise تاعكم اللي ما راهيش تتشرب لك ثم معناتها ما راكيش ناجحة فيها. هذه قاعده، لازم la génoise تحطي لها من تتشرب من، وانا un bon moment باش تتشرب لي، donc طابت فوق القياس. ردوا بالكم هذه تاع الكاكاو ما ديباسيش 10 minutes، تدخلي ال cure-dent تخرجيه ولا موس لازم يكون ناشف. بديت نطلي هنايا la génoise فوق الاخر بعد ما قطعتها ونحيت لها الحواشي اللي منو من خرجت لي رقيقه، sinon كان جات خشينه راح تجي ال volume تاعها ولا راح تجي كبيرة اكثر من هكا. ونبدا نلوي فيها، شوفوا كيفاش خرجتها، ونزيد نلوي على الطبقة الاخرى وهي رايحة. فهمتوا كيف؟ هايلك. وراح نزيد تاني الطبقة الثالثة. بعد وليت ندمت، قلت لو كان طيبتها في moule واحد ما تعاود زدت درت moule واحد اخر، mais هكاك والله غير خرجت واحد البن مع هذيك la ganache. La ganache هذيك شدت روحها vraiment عجبتني grave. زينتها باللي موجود برك شوية شوكولا، خليتها les côtés هكاك باش ما تجينيش حلوة، ودرت درت هكا. قلت نبارطاجيها معكم اليوم قبل باش هكا تشوفوها وتدو هكا une idée. اللي حابة دير une tarte ما تعرفش ولا باش ديري هذوك الطبقات وكامل، ديري هاد الطريقه، même si الداخل راح تشوفوها في la fin كيفاش راح كي نقطعها بزاف بزاف هايلة، même si le goût ولا غير ماشي زعما كي عاد انا اللي درتها ولا. L'essentiel اذا لحقتوا هاد اللحظة هادية ما تنساوش ديروا لي j'aime، تشاركوا في القناة وخلوا لي commentaire اذا عجبكم la vidéo تاع اليوم، ديروا لي اقتراحات les vidéos الجايين واش راكم حابين ندير لكم. شوفوا كيفاش جات la ganache هذيك الشدة روحها محكومة والبنه ما نحكي لكمش، جربوها وردوا لي بالخبر في les commentaires. نقول لكم تهلاو لي بزاف في روحتكم، تلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله، et bye bye.